الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هداه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد. أنا أبو سفيان علي ابن الممتاز علي ندوي، طالب علم للمدرسة دار الخير الواقع بقرية ريان دربنتا البلاد الهند. أيها الناس اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. فقال في موضع آخر: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. أيها الإخوان، ولكن حينما ننظر في مجتمعنا نجد كثيرا من المسلمين إنهم انغمسوا في الشرك والبدع إلى الأعناق، ويعملون أعمالا ليست لها أي علاقة بالقرآن والسنة. نرى بعض الناس يسجدون للقبور والأشجار والأحجار وعبدة الشيطان، وبعضهم يدعون الأموات لجلب النفع ورفع الضرر. هذا شرك عظيم. قد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الشرك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشرك بالله، إن قتلت أو حرقت. أيها الناس، إن نريد أن ندخل الجنة ونعيد من النار، فعلينا أن نجتنب كل الاجتناب عن الشرك والبدع، وأن الجنة حرام من أشرك بالله شيئا. قال الله تعالى: من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. أخيرا أدعو الله عز وجل أن يدخلنا من الشرك والبدع ويوفقنا بما يحب ويرضى. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا.